بداية اسد العمل الخاص. ما في كلام. الدرمان. ما في كلام. الجمعة 1 سبتمبر ما في كلام. 2023. ده مرعب العمل الخاص. لا الامور تمام، ما اها، الله اكبر. انا ديل قالوا لقيتهم لقيتهم جوا البدروم، جوا البدروم. ها؟ جينا كايزين له كان نخليهم عديل عليهم زي ما قال ابو الناس بس تعالوا ما دايرين اي حاجة. سيمون المهندسين، يا سيمون المهندسين وينه؟ الناس ديل قالوا نحن قاعدين في البدروم، لكن الحاجة اللي طلعت هم قاعدين في البدروم. يا اخي البدروم في السودان في الكورنيش، امس قاعدين في الكورنيش بيشربوا في شاي وجبن. البدروم اللي بيتكلم عنه ده، عن اي بدروم انت تحدث؟ هم قاعدين جوا البدروم. هذا اللي جوا البدروم. هسي امشي يقول لي شوف محل الذخيره ده. مدسين ديل وبيدقوا ذخيرات لو انا جينا منك قاعد. الصبح قلنا صح، جينا لا لقيناهم ولا لقينا هناك، جينا من صلاة الصبح دايرين نصحيهم. اطلعوا من البدروم يا ما لقينا. الله اكبر. وين وين؟ مستحيل، بس قاعدة بس. يا الموت. قاعدين ليكم بس. يا الموت. عمل الخاص. يا موت يا موت. الله اكبر. يا موت. يا موت. لا ان شاء الله. الجميل صعب بعدين حبه واحدة بس، حبه واحدة. شكلكم ما بتسمعوا عن الكورنيش، وريتني في بورسودان هناك. ها ها، البدرون يا البدرون في الكورنيش، معقولة؟ في سيسي.